مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد. كيف العاده كنعرض عليكم الجديد اللي عندنا في مدينه القنيطره. دابا الحمد لله البروجي ديالي اللي خدام عليه الحمد لله ما بقاش ليه بزاف ويكمل. بقات ليه واحد 10 جوع تقريبا ويكون لو بروجي واجد. انا نيت غادي دابا ان شاء الله باش نشوف كنخدم لا فاصاد، كنصبغ لا فاصاد. دابا ضربتها بلاندوي فاصاد والجائر كيجي زويون، شي حاجه مودرن صراحه كنفضلو على الكريفي، كيجيني زوين وتيعطي في ليستيتيك، تيعطي ديكور زوين. دابا ان شاء الله البروجي اللي خدام عليه ار بلس 3 دو فاصاد اوبوزي 165 متر. لابارتمون كتكون فيها تقريبا واحد 90 متر في لابارتمون. كاينين جهه اللي فيها 3 شومبر وعندي جهه اللي فيها 2 شومبر. غادي نخلي لكم لو بلان ديال هاد لي زابارتمون. ديجا بايع 3 دابا الحمد لله، بايع 3 الناس داروا ريزيرفاسيون. بقاو لي 3 ديال لي زابارتمون. كاينين لي ماغازان، عندي لي ماغازان ابتداء من 15 مليون. شي حاجه زوينه بزاف. نوريكم. هذه هي البلاصه اللي بنيت فيها العماره الجديده. بقاو معايا نشوفوا لا فاصاد اونصومبل. كما كتشوفوا هذه هي العماره اللي كان فيني دابا. راهم خدامين في لا فاصاد. كيف ما كيبان لكم خدمت بلاندوي فاصاد والجائر. هذا هو الكولور اللي كنخدم به. كيف ما كتشوفوا عندنا اللي كيترجم الفوقاني بالنوار والبانو اللي تحتو تقريبا بحال المارون، بحال هذا هو الكولور اللي كنخدم به بزاف انايا. غيجي زوين الصراحه كيف ما تشوفوا معايا انايا. حتى لا فاصاد خدمتها بالستيل باركي. هو هذا، هذه هي لونطري ديال الدار. يكون فيها هذا الباركي هذا جي زوين صراحه. هذا الموتيف هذا بالنسبه للناس اللي كيبنيو الديور ديالهم اي معلوم. جا زوين هذا لونطري الباركي كيف ما كتشوفوا هنايا. الباب هذا بالروبو، خدمته بالروبو تيجي زوين. حتى بالنسبه للكولور درت الدوري الذهبي. هنا هاد لي بلافون هادو غيكونوا بالعود، هادو كاملين يكونوا بالعود هنا في لونطري. سمحوا لي الله يعاون. هذه هي لونطري ديالنا كيف ما كتشوفوا. هادو هما اللي غندير في الروبو، هادو هما اللي كتشوفوا هنا اون فاس، هما هادو اللي يكونوا في البلافون ديالنا. تبارك الله على شوميشه. اللهم يسر. الله يحفظك. الله يسهل على مواليهم. هادو خداوهم، هادو ديجا بعتهم هاد لي زابارتمون. الله يسهل على كل واحد خدا شي حاجه. كيف ما كتشوفوا البيبان عاوتاني طلعوا شي حاجه كلاس. مرحبا بالجميع. وبالنسبه للريزيرفاسيون ديال البروجي جديد، راه الناس اللي مهتمين راه باقي عندي وحده في الدوزيام ايطاج وجوج في التروازيام ايطاج هما اللي بقاو ليا. ولي ماغازان راه كاينين ابتداء من 15 مليون. كاين عندي كير هاد لابارتمون راه مازال عندي، هي اللي بقات عندي. راها نقول قريبه تكمل. ناخذوا عليها غير واحد الفكره، راه باقي شي شويه مرونه، باقي فيها شويه لي طرافو. باقي عندي هاد لابارتمون هادي جات في الطابق الارضي. راه كوزينه فيها كبيره تبارك الله، كوزينه كبيره. باقي خصني هادشي نحيدو من هنايا باش تنقى شويه الدنيا. كيف ما كتشوفوا لي بلاكار غيكون هنا كويزين ايكيبي بالفران بلا هوت بلا بلاك ديالها. لابارتمون فيها 90 متر. عندنا هنايا عندنا واحد الدخيله هنايا ديبارا، غتكون هنايا واحد الدخيله. عندنا الصالون هنا في الجهه هذه. عندنا الصالون الله يبارك. راه ابارتمون زوينه بزاف. بالنسبه للناس اللي كيبغيو الريتشوسي راها باقا ديسپونيبل. كيف ما كتشوفوا لا فينيسيون شي حاجه زوينه. هذه هي الجهه المقابله في الصالون، جات زوينه. هنا باقي تركب هاد المكانه. هذا عندنا الحجر طبيعي هنايا، واحد البيير طبيعي بانو. عندنا حمام هنايا، دوش، طواليت. كيف ما كتشوفوا عندنا الرشاشه هنايا، طواليت والفاسك.
2 شومبر صالون كويزين حمام، دو صال دو بان عفوا، جوج ديال الحمامات. عندنا هنايا هاد لا شومبر، لا شومبر فيها البلاكار ديالها، فيها البلاكار ديالها، بلاصه ديال التعلاق هنا، بلاكار كبير. شتي الكوليس ديالو رطب بزاف زويون. هذا هو البلاكار ديالنا، اللهم بارك. ابارتمون زوينه و لا فينيسيون تري سامبل. مازال هنا عندنا واحد لا شومبر اللي زوين بزاف، شنو فيه واحد لا تيراس كبيره، تقريبا واحد 10 متر في لا تيراس في الطول، بالدوش ديالو. هنا عندنا الدوش بالجاج طرومبي، عندك حمام هنا بالجاج طرومبي، وهنا هادي عندنا لا تيراس، لا تيراس اللي كبيره زوينه بزاف. هي هادي لا تيراس. هنا عندنا ديال مسقفه هنا، وهنا لاكور، جا لاكور هنايا، هذا كيطلع على الضوايه كيف ما كتشوفوا. هذه الضوايه. نشوفوا الحمام اللي عندنا في بيت النعاس. شوفوا هنا تبارك الله، الدار كبيره زوينه. هذا هو لا دوش اللي عندنا هنايا، دوش زوين. هاد البيبان راه كيتحلوا في دو سونس، كيتحلوا في جوج ديال الجهات كيف ما كتشوفوا. كنديروا الحمد لله الخدمه بحال غنسكنوا فيها، ماشي ديال الخدمه ديال البيع والشراء. والحمد لله عندنا كليان ديالنا اللي كيتيقوا فينا وعارفين الخدمه كيفاش كتكون. ديجا هادو راه بعتهم في اونكور د فينيسيون، كانوا باقيين كيتفيناو، والناس خداو داروا النيه وخداو، والحمد لله ما كان عمرنا تحاشمنا مع شي واحد من ناحيه ديال الاصلاح. كيف ما كتشوفوا راه الخدمه متقونه، واخا الصباغ تيغشي شويه هذا ما نديرو معاه. شكرا على المتابعه، ومرحبا بكم في ان شاء الله نشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.